مجد استنى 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 استنى، عن جد إيلين تزوجت سهيل؟ لك مجد، لك واقف شوي مجد، مو شايفني عم بحكي معك؟ ما ترد. أمانة إلي، إيلين تزوجت مراد ولا لا؟ لك ليش عم تطلع فيني هيك؟ اي دخيل هالوش، بس جاوبني، إيلين تزوجت مراد؟ ايه. مبروك. مرحبا، بدك شي مني يا بيك؟ اجا اخي ولا لسه؟ اجا، بس بغرفته. نادي له بركي بيجي بيفطر معنا. اجا متاخر وبيجوز نايم. شوفوا انت، بركي فاق هلا. تكرم عينك. بكلمة واحدة منك تقدري تنهي كل شي صار. وانت كمان بكلمة واحدة منك هلأ وبهاللحظة بتقدر تنهي كل شي. سهيل خدني من هون، سهيل خلينا نهرب من هون. تفضل. إيلين ومراد بيك فاقوا وعم يفطروا، وقال بدهم اياك تفطر معهم، فشو قل لهم؟ قل لهم عندي شغل. وبدي روح. سهيل بيك عنده شغل وهلأ طلع من البيت. يسلم.